حقيقة ملكة جمال لبنان تدخل القفص الذهبي. شاهدوا هذه اللقطات من الحفل وجمال العروس يحبس الأنفاس. احتفلت الشابة سارة شيباني الشقيقة الكبرى لملكة جمال لبنان السابقة رينا شيباني بزفافها على الشاب جام هنا في حفل ضخم حضره عدد من الأهل والأقرباء بالإضافة إلى أصدقاء العروسين. وقد شاركت ملكة جمال لبنان السابقة رينا شيباني عبر خاصية القصص القصيرة على حسابها عبر إنستغرام مجموعة صور ومقاطع فيديو توثق الأجواء المميزة والحماسية التي طغت على الحفل، حيث أرفقت المنشور بتعليق باللغة الإنجليزية عبرت فيه عن حبها الكبير للعروسين متمنية لهما حياة مليئة بالحب والسعادة الدائمة، إذ قالت: حفل زفاف سارة وجان أحبكما كثيراً. وقد لفتت العروس الأنظار بنعومتها وجمالها، إذ رأى عدد من المتابعين أنها نافست شقيقتها جمالاً، بينما لفت البعض إلى الشبه الكبير بينهما، في حين تصدرت إطلالة العروس حديث المتابعين، إذ ارتدت فستان زفاف ضخم ومميز من توقيع المصمم اللبناني العالمي نيكولا جبران، كما اعتمدت مكياجاً لافتاً وتسريحة شعر مميزة، فظهرت كالأميرات. أما ملكة الجمال رينا شيباني وشقيقتها الوصيفة الأولى رومي شيباني فقد ارتدتا فساتين بتصاميم مشابهة ولكن بألوان مختلفة من توقيع نيكولا جبران أيضاً، واعتمدتا تسريحة شعر بسيطة إذ تركتا شعرهما منسدلاً على كتفيهما، بينما اختارتا مكياجاً ناعماً يليق بإطلالتهما ويبرز جمالهما ونعومتهما. هي كل الدنيا بعينيها، هي. أما مفاجأة حفل الزفاف فكان الفنان اللبناني ملحم زين الذي خلق أجواء حماسية مميزة بأغنياته التي زف من خلالها العروسين، كما أشعل الأجواء على طريقته الخاصة، فراح الحضور يهتف بأعلى صوته ويردد كلمات الأغنيات خلال رقصه مع العروسين وسط أجواء يملأها الفرح والحب. وإلى جانب ملحم زين كان للفنان اللبناني كارلوس إطلالة أيضاً في حفل الزفاف، حيث قدم أجمل أغنياته الحماسية للعروسين وسط تفاعل كبير من قبل الحضور وأصدقاء العروسين لتسيطر الأجواء الحماسية على الحفل. الجدير ذكره أن وصيفة ملكة جمال لبنان السابقة رومي شيباني كانت قد دخلت القفص الذهبي العام الماضي، حيث شاركت مع المتابعين مجموعة صور من حفل الزفاف، حيث بدت بإطلالة أكثر من رائعة.